اذا اعزائي التلاميذ غادي نحاولوا نطرقوا دابا الفقره الثانيه من الدرس ديالنا اللي كدوي لنا على تفاعلات هدم الجليكوز اللي هي اون فرونسي الناس ديال البيوف لا غليكوليز. دونك شفنا في الفقره الاولى تفاعلات ديال التنفس والتخمر والتدخل ديالهم في الهدم ديال الجليكوز. دابا غادي نحاولوا نشوفوا دوك المراحل ديال الهدم ديال الجليكوز اون ديتاي، يعني بالتفصيل. هاد التفاعلات هادو فهما كيدوزوا من جوج ديال المراحل. المرحله الاولى اللي كيوقع فيها الانقسام ديال جزيئات الجليكوز للجزيئتين ديال التريوس اللي هما هادو غنكتب عليكم دابا. وكتكون عندي سي 6 اللي هي الجليكوز سي 6 اش 12 او 6 كتنقسم ليا اولا كتحول الفريكتوز بجوج يعني ثنائي الفوسفات بفوسفات. دونك كتكون عندي جزيئه ديال الجليكوز وكتحول ليا الفريكتوز ثنائي الفوسفات اللي فريكتوز بفوسفات. هاد فريكتوز ثنائي الفوسفات فهو كيكون على هذا الشكل هذا. الصيغه الكيميائيه ديالته هي بي سي 6 بي، يعني سي 6 راه كنعني بها سي 6 اش 12 او 6. مزيان. من بعد دونك هادشي باقي حنايا في المرحله الاولى. من بعد هاد الفريكتوز ثنائي الفوسفات فهو كيتحول ليا، هو كاين شاطر كيوقع ليه ان كليفاج اللي هو انشطار جوج ديال لي موليكول اللي كنسميوهم غليسير الديد ولا كيتسموا تريوس فوسفاتي اللي كيكون الصيغه الكيميائيه ديالته بي سي 3. دونك هاد بي هادي هي موليكول ديال الفوسفات، يعني فاش كنقولوا فوسفاتي يعني مرتبطه بواحد الموليكول ديال الفوسفات. وهاد سي 6 اش 12 او 6 فهي كتنقسم ليا سي 3 وكنسميو تريوس. هاد هادي هي 3 اوس هما بحال شي جذور اولا العظم. اوس باغ اكزومبل دابا لي زوس هما العظم بالعربيه بحال شي ثلاثي. 3 ديال الكربون تكون عندي كربون كنسميو دي زوس. لوس الاول الاوس الثاني والاوس الثالث. دونك عندنا تري اوس. هنا منين جات تريوس فوسفاتي. مزيان. اي واحد بي سي 3 اخر. دونك كيكون عندي واحد والثاني ها هو. دونك هذه هي المرحله الاولى، واني راه باقي ما كملناش هاد المرحله. اش كيكون فيها مجموعه ديال التفاعلات بالضبط. هنايا اول تفاعل اللي هو اش كطرى لينا اولا تفاعل واحد كيطرى لنا هنايا هو هدم اولا استهلاك ديال جوج ديال لي موليكول دي تي بي. دابا غادي نجي نشرح لكم تي بي. قبيله قلت لكم جزيئات تي بي وما ذكرناهاش ما شرحناهاش بزاف. دونك تي بي هو سكر ثلاثي الفوسفات. دونك تي بي دونك هي ابريفياسيون فيها 3 ديال الحروف. ابريفياسيون ديال واحد الجمله اللي هي ادينوزين تري فوسفات. متفقين؟ فوسفات داكوغ. ادينوزين سي ان سكر. دونك هو واحد لو سكر ادينوزين ثلاثي الفوسفات. فوسفات او الفوسفات. المهم يعني هذا بعدا سكر. قلنا هذا سكر هذا ديال سكر مرتبه السكر. والسكر بالضبط ريبوزي كيسميوه سكر ريبوزي
ريبوزي متفقين؟ دونك سكر ريبوزي. ثلاثي الفوسفات، 3 ديال لي فوسفات، 3 تيكون عندي الفوسفات الاول، المجموعه الفوسفاتيه الاولى، المجموعه الفوسفاتيه الثانيه، والمجموعه الفوسفاتيه الثالثه. هذه كنسميوها جزيئه طاقيه. جزيئه طاقيه علاش؟ حيت عندي بالضبط في هاد لي ليزون، في هاد الروابط، هاد الروابط هادو، ثلاثه الروابط، هادو روابط طاقيه اولا تخزن طاقه كبيره. طاقيه، روابط طاقيه كتخزن ليا واحد الطاقه كبيره. هادشي سميها الجزيئه هادي جزيئه طاقيه. فاش كنفقد واحد مجموعه من المجموعات الفوسفاتيه الثلاث، فانا كنحصل على واحد الجزيئه اخرى كتسمى ADP. ادينوزين دي فوسفات. دي هي رقم 2، دونك هي 2. انا حصلت على 2. فاش كنفقد مجموعه فوسفاتيه اخرى من هاد المجموعتين الفوسفاتيتين، فانا كنحصل على ام بي سيتادير مونو ادينوزين مونو فوسفات. مونو هي واحد. دونك هذه هي معلومه اونتر بارونتيز باش تعرفوها. خلينا دابا حنايا في المرحله الاولى ديال لا غليكوليز، ديال تفاعلات هذا من الجليكوز. هاد المرحله الاولى هذه قلنا كتمتاز باش بالانتاج اولا بالكليفاج اولا بالانشطار ديال جزيئات الجليكوز، جزيئتين ديال الغليسير الديد اولا تريوز فوسفاتي. وهاد المرحله هذه فهي كتمتاز باستغلال اولا باستهلاك جوج ديال جزيئتين الاتيبي. فاش كيتم الاستهلاك ديالهم فهما كيعطيوني جوج ADP اسمحوا لي ADP بلس جوج PE. هاد لي PE هما مجموعات فوسفاتيه جوج. هاد الجوج هادو فين مشاو؟ ها هما. دونك هاد الجوج هما هادو، ها الاولى وهاد الثانيه. دونك ها هما مشاو لهنايا. متفقين؟ دونك هادو ما نكتبوهمش، يمسحوها بالمساحه. دونك ما نكتبوهمش. دونك هما هادو. هذاك الشيء علاش تم الاستهلاك ديال هاد الاتيبي هادي باش نحيدو جوج ديال المجموعات الفوسفاتيه ونعطيهم لهاد الموليكول ديال الجليكوز باش تعطيني فريكتوز. كتحول الفريكتوز بفوسفات. ومن بعد هاد الفريكتوز هذا بعوامل اخرى. دونك هاد الشيء هذا نيفو ليفل نيكست ليفل هذا. دونك ماشي نيكست ليفل او ليفل اخر. هذا نيكست ليفل هي هذيك ليفل اخر اللي غادي تعرف كيفاش تحول الفريكتوز للتريوز فوسفات. هادشي ان شاء الله فاش غادي تقبط الباك ديالك ودرتي لا فاك فانت غادي تكمل تشوف هادشي ان شاء الله. دونك هنا تحول الفريكتوز جوج ديال لي موليكول، وهاد جوج ديال لي موليكول كل موليكول وحده من بعد تدخل ليا فاش في مرحله الثانيه في هاد لا غليكوليز. دونك غادي نمسح السبوره وغادي نشوفوا المرحله الثانيه من لا غليكوليز اللي هو تفاعلات هذا الجليكوز.